مسا قولت كين مدبكا قولت تصرف لها مسا ودت كين مدبكا لا ودت تصرف لها أم تاي ترى يا خالد مدب السخة حزي بعلنا ينكو لايك لا جورنا سبسكرايب لا جورنا أفهمسنا يوم بعلنا ينكو عونا يوم تصرف دام لنا يوم بعلنا سلرخانة دي تكاتات لا يسف ليا 10 عامات تيك توك تلحسكنا ويوتيوب 5 عامات تلحسكنا كان دعتاي مخانو دحريخ المصيانو كاس اتني تبرات تصرف لنا تيك توكرات دحريخ المصيس 50 شحات ساعتن جنا عد 5 عد 10 شحات لانس انا دحريخ المصيس 50 شحات 4 لا يدوسك تايدس انا علي حساب حزه سلم مصلو امنتي درجه صحنا ساعتن حساب جيجنا غور كسلت مصالون امنتي درجه نهم بعد يفوتو سوشيال ميديا تخاتات يزحيوكم كونفيدنس يكون أطرنا خهلولو حد الصخاسي مسو أيدي خمس سويتي خرط مدب عبي بعراي واه مسا قولت كين مدبكا قولت تصرف لها مسا ودت كين مدبكا لا ودت تصرف لها أم تاي ترى يا خرط مدب حد الصخاسي مسو أيدي خمس سويتي خرط مدب عبي بعراي واه مسا قولت كين مدبكا قولت تصرف لها مسا ودت أوز مسخ عفرفر واقع كخفلك كايد عمي دتأكمك يا أنا هم حانت قال تسمعني أمزة كتصرفك يا خوني مزة نشتي مخرك بكاي عفرفر أيتبل تراجع مجمرة الدوا خاي حفت خاي دتفتي دتخبر ندحر خوني خا ما نيجاوم قال سويت له خورتي بشن طراي نكيكني حتى حدا كاتولد كابن قال ولدات حدا كعرب ولدات حدا واه ملختك قالوا كابن قال لقاري كعرب كخال بسري تولد أصح اللي دولاتك قال له قال على دولاتك أبو ودي يخون دولاتك دي بهال تمالي سخاتنا مع دحرخاتنا جمرة 5 شحبة صح سخاتنا قنا 10 شحنها خنا 5 شحنها خنا 10 شحنها من دا 5 شحال صحكم قال سعودك يعني من دا فلو رخعوك قال سدتك يعني دق تقراي لما سبسكرايب قبرنا عوينا خا هزب السدت إنها يعويك لب ندحر هاليك دق سعودي أنا 5 شحال صحنا خا لب ندحر هاليك مخنياتو ملحس قحز عفر فردت ولا خيا ناقا واقا كخف لكاي دق سعودي لب بخبره بفقر ندحر ديخوانا بخبره اندمس أنسب أي دري نعاتاتن تسلقي إدقدد مسدق سعودي فقر ندحر ديخوانا مسدق سعودي تسلقي أي تواصي عودي تواصع من زقازقي خاتقب إلا خازحاوي لب قبراتي دافي دا يتخل خاتهم عدوا خاتهم ما يتحزنكم ده نعاد خيتي وخم دوسركم ما دا خاتهم دزري طعيتا دنهاتكاتهم استوعلتا دو لبا ما دنهاتكاتهم عدوا خاتهم ما يتصرفوا عدوا خاتهم عين سوا يتابعوا عدوا خاتهم أخورو قال سويت لا تهالهم أي تتصرفوا تمال حفتخ هندي لا تبهالت أنا يقرتا بحفتخ يسرحوي تسمعنيو هم حنتو قال تسمعنيو سالخا قارو يسوعي ديت من طلعت يخوني وات من طلعت يخوني له مهصن خني دفن يبهالي نوري ማንኛውም ሰብ እሳ መህፀን خني دفن ولاتن لا يدفني مهصن خني كافت ولاتن ساله أي خفتي ناس جهر صراحي أو ناس جهر صراحة أي تأتياتي السخالة الحازسي بشن طراينك كيني سلامات نخايد إنك أخوين دا أخا من جمرة دولا رابو خنا إنه ولاد طيقتك والد إنها من جمرة ማንኛውም ሰበት እያንዳንዱ ድጽርፈኩም ጓል ይኹን ወድ ድጽርፈኩም ታሌለ ፈልኩም ጽረፉ بحافاش دخل سبع يتصرفوا ناقانكو واقع إذا خفلكم دعامي دخال عيخوني حزلا أدوخاتهم أي تصرفوا أدوخاتهم أي تقصوا أدوخاتهم عين سبع يتقوا
اتخلي فقركم داو خيدو اتخلي حاجنتكم داو خيدو حزب بوحتكم هلو لو تلهم سبسكرايب لايك لا جبرا كافه مساخم بفقرها مناوترهم بفقر ندحر مصخم همز هلو لو لاكم ندحر مصخم واقا كخفلكم إدام كعبيكم يخوني كاوردكم كاقنسكم إدام كخبركم يخوني تسكا بنغالة تولد تسكا عرب تولد تسكا حبشة كا مسلا تولد قردال علخا كامن ولده كامن هم دولر تتفلت النكا ማንኛውም ሰው ቃሪዩ መሰል እዩ ከዓረብ ክወልድ ከሓበሻ ክወልድ መሰላ እያ ሓንቲ ጓል ማለት እዩ ዳኽብራ ወዲ እንድሕራግንያ ካብ ድወለደት ትውለድ ወይስ ኣቦ ኹናኝ ድበለት ካደ ሓተተት ካጓልንሃ ወይስ ቀለው ቆልዓ ሃበን ንብላ ሓተተት ካቆልዓንሃ ተሃለየ ትለው ወገን ድፀረፈትካትኩም ድሓተተትካትኩም ተሃለየ ብወገና ውፅእኹም ፅረፉ بحفشاو دخل أي تصرفاتي نوري دي بهال نال بخم صو يا بخم دحريقتا دي تسارت برجقت طقنده حنت برلته تسبرات حكمادو دق مدام للباتن لكعهم دو دقال علن درحوا قرسن طرح دخدا خادنن دحممه أمرمرن دشجرة ردئن دبعلاتن دصدرن خاينن همشا مقال عند حدرا عندك مدام مالت دق سعود مالت قال سعود مالت شام هاجريا دحر تردك مالتي فقرهم بتلا يدوخاتهم سدت خونك وهم يدوخاتهم دابركم كاداغواخم بطعم يدكاتات كن وردهم رجع وخا استوعل خد ناجر خاي رجع وخا استوعل خدي صو خاي نجر ناجان كو كتقمك إذا ما يقدك دفتر أنا خايت ملس دقم خا دقاقم خاي كرتحت السلا إيش تبلنا خاي ديك سعودي مالتي تمال 50 حصان حلاوة حزة أنا 50 حبس أحد حراخ نجمرت خاطن قنا 10 شحنة خنا 10 شحنة خنا 5 شحنة خنا لا خلا فكر خا حزة متور خنا خا تعذب حازلله دقمخا مسخنا بيقرتا كيتمصسي اتم سبسكرايبهم ታልዕለኹም خبردادኹም ደይብልኹም ማንኛውም ሰብ ባደው ወድሞጽ ሰብ አይደራደር ምክንያቱ መጀመሪያ ሰላም ድበሃል ነው ሰላም አቀድማተይ ቀድም ነገር ሰላም አቀድማተይ ገና አይተልዓላ ካይደቅ ስዑዲ ልባይ በላ ካይደቅ ስዑዲ ጥራሕካ ካቅርያ ካይ እንድሕር ዳልየን ማለት እዩ ንስድ ንስኽን ሰራሕን ዕበያ ንስድ ንስኽን ሰራሕን ትለወጣ ማንኛውም ሰብ ምስኪን እዩ ድኻይኡ የውሊ ሰርሑ ይለወጥ ሰርሑ ዕበይ ላበኽን ሰብስክራይብ ላገበርኽን ዳዕወኽን ሰብስክራይብ ላገበርኽን ዳፈመስኽን ሰብ ዘውራ ብርእስኽን ኢሃም ቁማል ከፍ ድብለክን ኣሎ ልብ ግበራ ደቂ ስዑዲ ደቂ ስደት ገንዘብኽን يؤدي دا ማንኛውም ሰብ ደአኻትክን ድዳሊ ይክኒኒ ኣብዛብ ስደት ኮይና ብዙሕ ነገር ላገበርና ሎም ደያ መስገንና ናጋ ዓዳኣትና ማንኛውም ሰብ ዳመስግነና ማንኛውም ሰብ ደቀበለና ሰብ የለ ልብ ግብ ላለመንኩም ኮ 50 ሺህ በጽሕኩም ረስዕኩም ወደ ኣጓላትኩም ትጻረፉ ደቂ ስዑድኩም ትጻረፉ ኣፍኻትኩም ወልእኩም ካጓላት ሙጻእኩም ኣይትረስዕዎ بحد حمق ودي كل ودي يتصرف إن أستوعلاتين لبجوراتين أي تكاتاتلهم قالوا لكوي ما نقد بلكين واه بعلخن كوي تامس إلا خن وردات بعلخن كوي تامس إلا خن صرفي أي زخا إن هناك أي زخا لا بخن إلا خن أمما بدفهم مسو هم قم على رأس وصام كفيون أدوخاتهم بمن يتصرف لا بأخاتهم كوي بتصرفوا وفلطوا أدوا يتصرفون مع زي يتصرفون بمن دي يتصرف لا بأخاتهم كوي يتصرف لا بمن ما يهوني بتصرفوا وفلطوا حفتها تتصرفت كل بمن حسي أتصرفها بمن ما يتصرفتي حزلله
بمن إذا 50 شح أوصع أجن خيو بمن يفمسخا باقولات مخانو بدك سدة مخانو أي ترصع أو سدة إنها قالكوا يا سبسكرايب ناجرت فلو لا جرت عياتك دخم النتاي بلتي سلشو النتاي بلتي تطفأ خا مخرا تاودع خا دقفا 50 شح دا وصحتك دك سدتين زي ترصع خيرت مالا 50 شح صنحخا حزاب ندينها ناقا بطرح خا تقريخا بداي نكي خا نفخا بداي مصايا خا مسخا انا بيزا خاتخن دو على ددالخن انا غير تصارفه دا دوا غنا يتصارفها تغبرات تدوا نالم قلعكو ولرتنا غورنا سمع لنا قدي بعلنا دولنا يو بعلنا رحسونا يكوينا تسرح لنا أدوا أحد قولات تلسي أي سمعي